مراد تراني زقرتك انا بقول لك شيء. قهوتك هاي وايد جلحه ملحة. كيف يعني؟ في ملح؟ ما فيها ملح، بس يعني صبغها كي ما تصبغها احمر اخضر ازرق. اصبغ قهوة؟ ايه. استوي؟ ايش كان ما يستوي؟ ايه بس ابو سالم. ها. يعني مو يعرف يصبغ، الله يهديك الحين. عفا عليك يا مراد، انا ابو سالم اصبغ لك القهوة. ابو سالم. ها. انت تعرف تصبغ؟ اي ها. اسمعوا يا هالربع، مراد ما يعرف اني صباغ عود، انا اكبر صباغ سلمك الله. الصبغ مخلف علينا من ايام يدودي يدودي في البحرين. ما شاء الله. هي زمن عنتر. زمن منو؟ زمن عنتر، عنتر يوم كان في البحرين. عنتر كان في البحرين؟ وين كان الحين؟ ابو سالم. ها. صبغ ما ابي قهوة. ما بتصبغ؟ لا. ولا ب10 ربيات؟ ولا 10. زين هات لي شاي. شاي خلص. سو غيره. غوري خربان. اصلح لك يا بربيتين. انت يوم عندك ربيتين وعندك 10 ادفع حساب اللي عليك اول. يا ربي رد قال الحساب اللي عليك. مراد شوف عيني، شوف شو تشوف فيها؟ شو اشوف في عينك؟ واحد ينقز من هني هني، واحد من هني لهني. هذا عنتر ينقز في عيوني، شرار يا مراد يتطاير. لا تطريني الحساب، قم صلاة لي جاية. شوف. بسم الله الرحمن الرحيم، شو تناموا؟ توك كنت زين، شو خلاك تجهلي كذي؟ قم جيب لي شاي اشوف. لا اله الا الله، يبغي يشرب ببلاش، كله على حساب. عنتر وداه سواه صباغ وداه بحرين، ادفع بابا عليه كله حساب حساب. مراد هات لي فوق دنقو. شوي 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 يا اخوي، شوي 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 بالراس علينا. شوي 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 شوي، دق دق تبغى تدق، شو هاللعبة هاي؟ خلاص ما كان صوت موتر. كأنه صوت موتر. صوت السيارة هاي، السيارة. لا سيارة. وينها؟ ايه صوت سيارة. اي والله موتر. وين؟ موتر. علي بسرعة. هوب هوب هوب. السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا السلام. مرحبا مرحبا، عليكم السلام. ابوي وين سايرين انتم؟ وين سايرين؟ ها؟ وين سايرين؟ ايه من لا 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 من هناك، لا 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 من ها الجبلة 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 الجبلة. شو الجبلة؟ زين وين علمونا وين تبون؟ الله يحفظكم، بغينا نسير دبي، ان كان توصلونا على دربكم زين. ايه ما اوصلكم شيء، ما اوصلكم، بس عادة عندكم نور؟ ايه وين بتركب الحرمة؟ وين بركبها بعد؟ ورا عند اخوانها. ايه تحريت عاد. زين عادة كم بتدفعون؟ ابوي هذول ايتام ما عندهم الحين بيزات. ايه ما عندكم، زين ابوي دام ما عندكم سيروا البلاد ماشي احسن. ايش بلاك انت تبارك الله فيك؟ احنا ابوي طال عمرك اصحاب ورث، اصحاب شان طال عمرك، نعم نشتريك انت والجيب مالك هذا وهوشك. نعم اخوي صدقه في هالرمسه هاي ما كذب، نحن عيال عز تجار، نحن عندنا ورث ما ورث احد. انتو انطبوا طبكم الله. يا اخوي احنا لو مشينا متى بنوصل؟ بتغيب علينا الشمس. ابوي سووا فينا معروف، وصلونا على دربكم، ترى تحصلوا اجر وثواب. منقود منقود انهم يمشون ابو مطراش موجود، خلهم يركبون نونهم عندي. جزاك الله خير، والله انك راعي فزعه ونشمي. اسمعوني عادة، ترى كلكم بتركبون ورا زين؟ شو؟ ركبوا ركبوا يلا ركبوا. بلاكم انت ابوي بلاكم. بلك مطر، اقول بلك مطر، انا ابو طاير ابنا طير في هالقرقره هاي، الحرمة ظهرها عن عليها، خلوا وسعوا على اعماركم، خلوها تيلس قدام. ابويا طالعني. هذا المكان انا حاجزنه، والموتر ماخذنا انجيج، مو ماخذنا عبري. نعم إن ما فيك مذهب. الحين أنا حرمة وجالسة هنا ورا وأنت متفازر قدام. والله صدق يا اختي ما فيك مذهب انت. يا هبل وتوك ريال ونشمي، والحين ما فيك مذهب. اسمع، ما تستاهلون حد يسوي فيكم خير. يا ربي، عاد انت لا تجلس تذلنا وتمنن علينا في هالتوصيله هاي اللي بتوصلنا، عندنا حرمه وتعبانه، خيلوا واستحوا على عماركم. وانت ايش حقه وقفت لهم؟ انا مو ماخذ انك انجيج. انا شو اسوي يا ريال؟ شفت واقفين في الشمس وقلت بكسب اجر الله فيهم. والله يجزاك الله الف خير، والله انك نشمي ابن نشمي، ظاهر من ظهر نشمي. مثل هذا عافانا الله. ايه شو بعد عافانا الله؟ تبون يا مرحبا بكم، ما تبون قبضوا الرسته بريولكم، نحن ورانا درب لا تحيرونا. افا افا، باين عليك اصيل بن اصيل. يرضيك تودر ايتام في هالصحراء هاي، شي تاكلهم ذياب ولا تاكلهم وحوش؟ منقود عند العرب منقود. لا حول ولا قوة الا بالله. تعالي قدام، تعالي تعالي تعالي. شوشه شوشه على الموتر. يلا شوي شوي بالرياضة بالرياضة اختي بالرياضة. يلا انك ود حلال. نعم ود حلال. قم قم انزل قم. ليش؟ شو ليش؟ قم يا ابوي، خلني انا بركب على اساس يكون حاجب بين اختي، ما يستوي نخلي اختنا تركب ويا الريايل. ليش منقود؟ هيه يلا هي هي. شوشي شوشي كبوا وتراش. إلا ما دريتوا البارحة شو استوى في العرس؟ غناكم الله عن هذاك العرس والضراب اللي استوت في العرس. لا ما درينا إلا بلاهم، قولي لنا ايش صار. بدينا بالحش والمعاير. حش علي، لا حشيت ولا عايرت. عفان الله يقول لك ام المعرس الضارب ام العروس على الجدور. وش حق الضاربوا؟ وابويا انا عليك انتي بعد، ايش حق الضاربوا؟ ايه سمعوا الكلام من عندي انا، اقول لك ام المعرس تبغي تحط حق جماعتها قبل، وام العروس بعد تبغي تحط حق جماعتها قبل. زين شو استوى عقب؟ شو استوى عقب بعد؟ كبرت الضرابه واخترب العرس. انت منو يخبرك هالاخبار؟ خالتها يا دانو نص حريم الفريج ميمعتلهم عنده بس يجيبوا لها الاخبار وعلى حسابها. حش علي، انا ما اعرف حد في الفريج غير زعلوه. خالتي منو اللي عقص شعر العروس؟ منو بعد غير حمامه؟ شو حمامه؟ وحمامه شو دراها بتعقص؟ شو دراها؟ يقول لك حمامه احسن وحده تعقص العروس في هالفريج. سبحان الله، كل هذا يطلع منك يا حمامو، مو بسهله. زين زين يا اخويتي، يلا انا سايرة. ويدي وين سايرة قسي؟ بسير عند زعلو من زمان ما صرت لها. يلا في مال الله. في مال الله. شو رايك بعد انت تنزل وتركب وياهم وتخليني انا جالس عند الهوش والدياي، ما بخير؟ يطيع زينك طال عمرك. من الريال؟ بو مطرش. ونعم بالريال، منقوط طال عمرك، منقوط طال عمرك. انا بجلس وياك. ابوي. شبلاك؟ خير، شيء بيستوي؟ شبلاك؟ انا ابوك حد يدخل على واحد كذي باب بغى ينكسر، شو عندك يا كذي مستن؟ ليش معصب؟ بغيت بيزات. شو؟ بغيت بيزات ابوي. اهف بهذا، تعرفك ما تستحي، ما تخيل على وجهك. شحقه؟ ابوي ليش استحي منك؟ ايش حقه استحي منك؟ انت ابوي، في حد يستحي من ابوه؟ بعد ما تبغي تستحي من ابوك؟ ايه لازم تستحي من ابوك. تستحي انك تطلبني بيزات. مستوي انت مثل ولد ام صنين، كبر امه ولا يطير. ولد ام صنين؟ زين ابوي، انا ولد ام صنين، بس ابوي دخيلك دخيلك عطني بيزات. انت ولد ام صنين؟ ما عندي بيزات. انت عن ابوك ما تشوف وجهك. عن ابوك شنب واللحية طالع طالع، لحيتك هالطول. جالس للحين في البيت راقد. قوم ابوي شغل مخك، دور لك شغل، ما يستوي بس تاكل تاكل وتمشي يديك في الادار. ان شاء الله ان شاء الله ابوي بشتغل، بس توي قرقش بخباك شوي، طلع بيزات. ردك اللي قرقش جيبك، انا هذا اللي بهالمشتقت. اقول لك ما بعطيك بيزات، شو رايك؟ ما بعطيك بيزات. صدق المثل اللي يقول اللوهه تيب من بحر 50 وبخصيفيات. لا لا خلاص ابوي، لا خصيفي ولا طليلي، خلاص. من نطلبه بيزات قام يجيب لنا هالامثال. ها؟ قام يطول لسانه. شوف الولد عريبه فاهم؟ ماشي بيزات، يعني ابوك جاي تطلبني انا بيزات؟ كأنك بعدك ما عرفتني يا سيفو. ها، انت لو عندك بيزات باخذ عنك. اخذ سامان قديم، اخذ سامان جديد، تعال بسرعة بسرعة، اخذ سامان قديم، اعطي سامان جديد، اخذ سامان قديم، اخذ سامان جديد. شو اماني؟ تعال تعال تعال. شو تبغى؟ اسمع، انا عندي داخل كجوجه وعندي منحاس، انت شو عندك هني؟ انا عندي جدر وعندي سحن وعندي كلاس وعندي كوري، عندي كوفت. شو تبغى؟ ايه غوري غوري. اسمع زين كوري قول. انا بعطيك المنحاس اللي داخل وانت عطني هذا الجدر. لا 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 لا، تبغى تقص علي انا؟ هذا جدر كبير، لازم تعطيني سامان بعد. ايه تكلم عدل، انت شو تشوفني يعني تبغى تقص علي؟ يلا عقا حبيبي، ما في مشكلة، انا وانت نسوي كلام، انت تستوي راضي انا استوي راضي، بعد شو تبغى؟ ايه كذي ابغيك اصطلب. يلا انا الحين بجيب لك المنحاس وانت عطني هذا الجدر. هذا؟ هي. يلا ما في مشكلة، يلا تعال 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 جيب السامان وبعدين يلا. اسمع، ها بتبيع؟ خليك هني. ها زين هذا. اشوف ما في خربان، ما في شيء. لا زين زين. يلا مال خذ هذا. يلا بس انا خسارة. سير سير. يلا ما في مشكلة. في يا ابو سالم مالك؟ صدري عورني دختر. والله من ايده؟ من طريت النوره حق مراد. ابو سالم خلاص موضوع الحريم ده انساه يا راجل، انت كبرت. هي حريم الله يهداك، اقول لك نوره تقول لي حريم. الله، هي مش نوره دي حريم برضو؟ لا نوره صبغ صبغ. غريب انت غريب. اسوي وياك سوالف لا دختر. لا غريب. مراد هات شاي حق الدختر. المهم انت بتاخد الدواء في ميعاده ولا لا؟ اخذه يا دختر، من يأذن مرة الاذان شربت الدواء مالك وصرت اصلي. بتاخد الدواء مع كل اذان؟ هي يا راجل انا قايل لك مرة الصبح ومرة بالليل، هي حلاوة. رهش يا ابو سالم. مراد وين الشاي له؟ يا عم شاي ايه وهباب ايه؟ اسمع كلامي، احمد ربك احمد ربك انك ما رحتش فيها وجبت لي انا مصيبة. مراد وينك؟ شو ساعة نزاقر عليك؟ هات شاي حق الدختر. لا ابو سالم، ها وايد مسختها، تاكل ما تدفع، تشرب وما تدفع، دختر استوي ما يستوي. فوق هذا يقول هات حساب تحت لوزي، هات حساب تحت صدري، ما ادري مصباح علاء الدين هذا. مراد مراد يجيب شاهي احسن لك. ما بيبي. لا قلبك ابيض، قلبك ابيض. اهدى انا مش الا اقوم لي. لا قلبك ابيض. جنك اللي ناوي على عمرك يا مراد. قلت لك ما بيب. بتيب غصبا عليك، بتيب شاهي. شوف آدم، مو لو عيونك يطلع شرار، لو آتش بقرت ما بيب. هدي يا امي هدي، الله يهديك. حسبي الله عبليسك، انت ما تخاف ربك تبدل المنحاس بجدر. يا امي هذا الجدر جدر ما شاء الله في كل شيء، جدر عود، احنا ما عندنا في النذر في البيت. جدر عود؟ ها انا براويك جدر العود شو بيسوي لك الحين. شو بيسوي يعني الجدر؟ بكسره على راسك. ها؟ بتيب شاهي بتيب. ما بيجيب. غصبا عليك بتجيب. غصبا عليك ما بيجيب. أنت الكبير يا يا أبو ناس، سالم، أنت يا الكبير. عالم، هذا رجال ما يدفع فلوس اللي عليه. بس جاب ولا كلمة جاب. 3 شهور ما دفع. شو بسوي؟ بسوي؟ شو بسوي؟ براويك شو اسوي يا الهيك. اما عدلت امشي. انا راويك، انا راويك اللي تعال. يا مراد، يا مراد، مراد، احاسبك بعدين لما تقوم بالسلامة. السلام عليكم. وسع وين وسع على وجهك. إيه؟ بلاهم خير، شو مستوي؟ لا دول بيتخانقوا على الدانجو، اصل ابو سالم طلب دانجو واخد لي بالك طلع بارد، هو كان عايزه سخن. يعني كل هالضرب عسب دانجو؟ كله عشان الدانجو. انا راويك. الحقوني. تعال تعال تعال. لا بس. تعال يا ابو سالم، تعال. لا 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 لا. سلامتك يا خالتي وما تشوفين شر. الله يسلمك يا بنتي، الشر ما يجي، بس شو اسوي، الحمل شوي متعبني. تراك امي ما تاوين بعمرك. دانو، انا يا مايا اذا ما باشر شغل البيت بنفسي وطالع كل شيء بعيوني ما اعرف اتكل على غيري. دول شوية فيتامينات ومقويات. حق شو هذيلا يا بنتي؟ ده يا خالتي حيساعدك على تثبيت الجنين. عاد انت تعرفين في هالسوالف؟ انا اتكلمت مع بابا في الموضوع وهو اللي اداني الدواء ده. زين، وش منه هذا الدواء الحين، منه فايده؟ ان شاء الله، بس اهم حاجة تاخديه بمواعيده وما تتعبيش نفسك في شغل البيت. جزاك الله خير، مشكورة. العفو يا خالتي، انا ما عملتش حاجة، بس اهم حاجة بابا بيأكد عليها انك ما تتحركيش الايام الجاية. سمعتيها؟ قالت ما تتحركيش، يعني انت خليك الحين في الشبريه، ارتاحي وخلي كل شيء علي انا. ان شاء الله، وانا ما اوصيك بعد. هلا هلا في ربيعك. في عيوني يا امي. يلا خليها ترتاح. خير، شنو وقفتوا؟ شو مستوي؟ من وين يجينا الخير؟ ما تشوف الموتر محتر؟ ها؟ وانت شو عرفت بالموتر؟ اسمعوني عادة، نحن اليوم بنبات هني. اي نعم، الموتر لازم يرتاح. وين نبات؟ نبات هني؟ شو تقول انت؟ والله اذا مو بعايبنك كملي الدرب على ريولك. اي نعم، اسمعوني عادة، الموتر لازم يرتاح والماكينه لازم تبرد، والوقت خلاص بيظلم الحين، ومن اصبح افلح. خلونا نبات هني. خلاص خلاص، الله يطول عمرك، خلاص بنبات بنبات. شو تقول اخوي عوض، نبات ولا لا؟ ها؟ نبات. نبات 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 نبات. بلاكم انتو، تي انا مالي راي، انا ما ابات في البرور. سمعوني عادة، بنبات هني بنبات، عيابكم ولا ما عيابكم؟ بنبات. غاطي زقري لي غابش. غابش محد، يمكن بتحصله سارو يا ابو سالم. شو حقه تضحك؟ ابوي ابو سالم ودوه الحصن، ودوه الحصن. وابوي الحصن؟ شو حقه، شو مستوي؟ شو مستوي؟ زخلك مرات وضربه ضرب بعيون الهنتين، شايفين يوم يضربه زي ما جتلب بين يديه. وانت شو حقه ما خبرتني؟ تراك الحين دريتي شو بسوي؟ وانا فادك يزعلوك. خلاص؟ وين صايرة كذي؟ وابوي اتخاديت، حسبي الله عليك، وين عباتي؟ ايه ما عندنا حلم شي يطلع عنا احنا. تسلم ايديك يا حبيبتي. النهارده ابو سالم ده اول مرة اشوفه بالحالة دي، ده مجنون قوي، ده طلع مجنون قوي قوي. اللي عمله النهارده مش ممكن. شيء غريب. ليه؟ ليه؟ كسر يا عين القهوة على دماغ صاحبها. طب هو عمل كده ليه؟ ابدا، طلب واحد دونجو، ما الواد ما جابلوش الدونجو، بس راح مكسر القهوة على دماغه وقعد يكسر في الكراسي ويخبط في الناس اللي قاعدة، وكان يوم. ياه، كل ده عشان تانجو؟ كل ده عشان دانجو، تخيلي بقى. على فكرة، انا اديت الدواء والفيتامينات لام دانا. كويس، عملت طيب بيني وبينك، بس خدي بالك نبهي عليها الفترة اللي جاية ما تتحركش كتير. ها؟ دي ما بتسمعش لحد، انا خايفة تاخد حاجة تضرها، ربنا يستر. يا الله يا الله إيه يا يا الله إيه يا الله الله يا الله إيه زين زين زين. زعلوا؟ تفضلي تفضلي داخل، مدانة داخل. الحق علي يا عمي ابو حمد، الحق علي خير ان شاء الله، شو مستوي؟ يا عمي ابو سالم مودين الحصن. وش حقه مودين الحصن ليش؟ يقولون متضارب ويا هذا مراد راعي القهوة. لا حول ولا قوة الا بالله. على العموم انا بصير الحين الحصن وبشوف شو السالفة. عمي ابو حمد دخيلك، انت تعرف عمي ابو سالم شرات ابوي ومالي غنى عنه. قلت لك يا بني ما بيستوي الا الخير، انت الحين روحي البيت الله يهديك، انا ساير للحصن وما برجع الا ابو سالم وياي وراقد عندكم في البيت، شو تبغين بعد الله يخليك؟ الله يجعله في ميزان حسناتك، جزاك الله الف خير يا عمي ابو حمد، جزاك الله الف خير. يمي حنيني لوز باخذ خالد عن موز. الله الله يا مدانة، شو الصوت الحلو الغاوي. تعرفين يا دانو، أنا وايد مشتاقة حق شوفة حمد أخوك، وأبغي أجهز لك كل شيء حلو، وأباك أنت تسيرين ويا خالتك السوق وتشترين أحسن القماط والمنز، لا تنسينه، أبا منز غاوي مزركش فيه كل الألوان الحلوة. هلا هلا يا أمي، ليش مستعيلة؟ من الحين عاد؟ هي من الحين مولهانة على شوفة حمد. إن شاء الله بي حمد يا أمي، وأنا بعد وايد بستانس، أنت ما تدرين شو الإحساس إنه يكون عندي أخو. بس تحين يلا تعالي نروح خاري لأن زعلوا برا. زعلوه؟ شو عنده جايتني؟ ما أدري، تقولنا شيبتهم زخوا الشرطة. يلا يلا قومي خلينا نطالعها، قومي. يا ليل يا ليل ويا نجوم اشهدي. أقول أنا جوعانة، أنتم ما جوعانين؟ عديتينا أنت جوعانة جوعانة، تشوفيني جالس أنام، جيتي وقطعتي علي النهم بيوعك. يا الله يا عوض، الجوع هلاك قتال، مالك؟ اي والله يا اخوي اليوع جتال يا اخوي عوض. خلف مو بجتال الا اليوع كافر. اي والله. الا اقول اختي سليمة، الحين حياة ابوي الله يرحمه ما خبرت شيء يوم خذا امك العمانية، ما قالت يعني عنده شيء في عمان حلال تايح مني من الناس؟ خليك انت من ابوك وابوي وامي وامك، احنا جوعانين فهمتني؟ الجوع يقتل الواحد. روح دورنا على اكل، نبغي ناكل. قوم يلا. ان شاء الله ان شاء الله اختي سليمة. لا اله الا الله. ها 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 شو ها دحين الاسامي. قم دخيلك، قم قم يا اخوي، قم شوف شو يبون، فكنا من صدعتهم، قم فكني منهم دخيلك. لا حول ولا قوة الا بالله. من الدار، شو الدار من هصوب، الدار من هصوب. يا اخوي انت شو سالفتكم؟ شو تبغون؟ خلصونا. يا اخوي شو اسم الريال؟ انا اسمي عبيد. مرة ثانية بتزقرني ازقرني باسمي، مو بحو حو. ان شاء الله ان شاء الله. يا اخوي عبيد، يوعانين بارك الله فيك. ويوم يعانين شو تبغون يعني اسوي لكم؟ اذبح لكم ذبيحة ولا اخبز لكم؟ انت بلاك، احنا جوعانين، تبغي تقتلنا من الجوع يا الظالم؟ انت انا اشوف ظني قصدك تطنز، تطنز انت، تطنز مبلا هي يا لسه تطنز، ما بنت اللي جايبنا؟ ها؟ خلاص معناته انت المسؤول عن غدانا وعن عشاننا وعن ريوقنا وتغسل ايدينا بعد لين ما توصلنا البلاد. يا هي سالفة. ابو مطراش، ابوي تعال شوف شو سالفتهم هذيله. خل عنك انت ابو مطراش، من يستوي شيء فزعت ابو مطراش وابو مطراش، شوف لك دبره وياهم وفكني من الصدعه خلني ارقد. شوف ابوي، سيروا ارقدوا بالطيب احسن لكم، يلا سيروا. عوض، هذا قال سيري قضي الطيب احسن لكم، يهددنا هذا؟ انت يوعان؟ انا يوعان. يا الله يا الله يا الله يا الله.